واحد، فراح احصل هنا x أس المقام 2، 2 تقسيم 2، 3 تنزل، 2 تقسيم 1 في 2، فراح يصير عندي x أس 5/2. فهنا الأس الجديد عند التكامل راح يصير x أس 5/2 مقسوم على 5/2 زائدا 4 x أس 2/2 على الأس الجديد، ضفت له 1 على الأس الجديد. فهنا ايش راح يصير؟ 4 x، النص إذا تضيف له 1 يصير 3/2، وهنا 3/2، والفترة عندي من 1 ل0. تمام، طفت الكهرباء. فراح شو اسوي هسه؟ هذا نقلبه ونعوض، فراح يصير 2/5، هنا نرجع جذر اللي هو الجذر التربيعي x أس 5. شلون رجعته طلاب؟ دليل الجذر، دليل الجذر احطه جذر والخمسة فوق ال x. تمام، هاي اكو اختصار هنا، فراح يصير 2 x تربيع. تمام، لان اكو اختصار هنا، الأربعة تنزل في هذا كسر ينقلب، لأن قسمه تنقلب إلى ضرب، فيصير 2/3. هذا أرجعه جذر، الدليل مال الجذر شنو هو؟ التربيع، مو صح لو لا؟ وال x فوقها 3. طبعا الفترة عندي من 1 ل0. فهسه تعويض الفترة، تعويض الفترة كلش سهل، تعوض الواحد بهذا المقدار وتعوض الصفر بهذا المقدار. يعني شلون؟ نعطيكم نموذج اللي هي 2/5.